دابا غادي نشوفو le champ électrique créé par une sphère conducteur. Là, par une sphère conducteur avec une cavité ou la sphère conducteur chargée positivement, عندها واحد la charge positive Q. Donc نحاولوا اننا في la première cas هذه السفير ديالنا عندها دو غايون, عندها غايون R1 وعندها الغايون R2. نحاولوا اننا نحسبوا le champ électrique quand R compris entre 0 et R2 لا بلاتي. Donc مادام عندنا chargé يعني عندها واحد لا charge positive Q. Donc شنو كنعرفوا على un conducteur لما كانش une charge à l'intérieur؟ شنو كنعرفوا ان conducteur son charge repartit sur la surface, c'est-à-dire la charge positive كامله تكون sur la surface ما يكون عندنا حتى شي شارج à l'intérieur. الا قالوا لنا هما بيننا كاينه واحد لا شارج à l'intérieur غادي نخدموا واحد ليكزامبل اللي فيه هاد لوكا هادي. اما لا قال لك un conducteur sphérique avec une cavité chargée avec une charge positive Q, donc ديما تكون la charge à la surface. Donc la première cas, on calcule le champ quand R compris entre 0 et R2, c'est-à-dire fait le cas نختار واحد السفير de Gauss كاينه ما بين R2 و 0. دونك غادي نطبقوا لا تيوريم دو غوس بطبيعة الحال ما غاديش نعاود نفس المراحل. غنلقاو ان E فوا S كتساوي Q انتيريور سور إبسيلون 0. دونك لا شتينا هاد لا سيرفاس دو غوس هادي واش كاينه دي شارج à l'intérieur؟ ما كاينش. علاش؟ لان قلنا ان لا شارج غوبارتي سور لا سيرفاس وهما ما قالولناش بلي راه كاين شي شارج à l'intérieur. دونك كتكون عندنا E فوا S كتساوي 0، c'est-à-dire نسميها E1 كتساوي 0 اللي باين. La deuxième cas هي أنني غادي نشوف قالك pour calculer le champ électrique E pour R supérieur R2, c'est-à-dire هنا خارج لا سفير كونكاف ديالنا. دونك شنو غادي نديرو كيف العادة كنختارو بطبيعة الحال كنديرو لي سيميتري و لي انفاريونس ديال سفير و لا سيميتري و الانفاريونس ديال سفير ديجا درناهم ما غاديش نعاودوهم. كنختارو لا سيرفاس دو غوس اللي هي هادي اللي تكون واحد السفير اللي هي كبيرة كنختاروها à l'extérieur ديال لا سفير كونكاف. دونك كنابليكي لا تيوريم دو غوس نفس الشيء كنلقى ان E فوا S كتساوي Q انتيريور سور إبسيلون 0. دونك لا سيرفاس دو غوس ديالنا هي الكبيرة هادي. دونك هي E فوا 4 pi la surface d'une sphère de rayon R petite r هي 4 pi R au carré Q intérieur sur إبسيلون 0. Q intérieur في هاد لوكا شناهي هي Q هي هاد لا شارج اللي كاين هنايا في لا سيرفاس دو لا سفير كونكاف. دونك هي هادي. دونك هي Q اللي عطاوها لنا هما في لينونسي ديال ليكسيرسيس يكون هاديك لا فالور ديالها sur إبسيلون 0. دونك E كتساوي Q sur 4 pi إبسيلون 0 R au carré. دونك on résume. دونك le champ électrique à l'intérieur ديال la sphère concave nul parce que ما عندناش لا شارج à l'intérieur. ما قالوهاش، قالوا لنا فقط انه une sphère conducteur chargée. دونك تنعرفوا ان بالنسبه لواحد الكونديكتور لا شارج غوبارتي سور لا سيرفاس. دونك صافي كنديروا لا شارج على سيرفاس ورا ما يقولهاش لك، ما يقولش لك سور لا سيرفاس، انت خاصك تكون عارفه à l'extérieur يعني à l'extérieur ديال سفير كونكاف يمكننا نحسبوا لو شون بهاد ليكسبرسيون Q sur 4 pi إبسيلون 0 R au carré. يعني يعطيك أي R tel que R supérieur à R2 يمكن تلقى لو شون إلكتريك à l'extérieur. دابا غادي نشوفو لو كا اللي فيها واحد لا شارج في لو سونتر ديال كونديكتور سفيريك كونكاف. دونك هذا هو الكونديكتور سفيريك كونكاف. هنا عندنا لو فيد ياك مزيان. دونك سفير كونكاف دو rayon R1 et R2. دونك الغايون R1 وهذا الغايون R2. donc de charge Q, donc la charge totale ديال هاد لا بارتي هذا هو الكونديكتور سفيريك كونكاف. من هنا راه كاين غير الفيد 15 ميكرو كولون et on place une charge au centre Q est égal à ناقص 8 ميكرو كولون. دونك هنا في هاد لو كان الاخر ما كانش عندنا شارج في لو سونتر، هنا عندنا شارج في لو سونتر، هنا شارج هنا ناقص 8 ميكرو كولون. قال لك لا بروميير كيستيون هو دوني لي شارج à la surface de conducteur. دوني يعني في هاد لا سيرفاس هادي في الاولى كنا درنا قال لك عطانا كي ديريكتومون درنا
لا شارج غوبارتي سور لا سيرفاس. ولكن في هاد لو كان عندنا اون شارج ا لانتيريور، عندنا اون شارج ا لانتيريور ديال الكونديكتور. دونك دابا غادي تبدل. دونك غادي نمشيو اول حاجه. دونك هنا عندنا ناقص 8 ميكرو كولون. كنعرفوا ان هنا في هاد لابارتي غتكون عندنا اون شارج، هنا عندنا شارج نيجاتيف، هنا غتكون عندنا شارج بوزيتيف. في هاد لا سيرفاس هنايا غتكون عندنا اون شارج بوزيتيف واللي غتكون كتساوي بلس 8 ميكرو كولون. دائما فاش يكون عندنا هنا اون شارج نيجاتيف ناقص 8 ميكرو كولون غتقابلها في لا سيرفاس واحد الشارج بوزيتيف ولكن يعني شارج de signe opposé mais de même amplitude. في هاد لابارتي هادي دونك شنو قالوا لنا هما في ليكزارسيس بلي 15 ميكرو كولون. دونك خاصنا نكملو 15 ميكرو كولون هنايا، خاصنا نكملو 15 ميكرو كولون. باش نكملو 15 ميكرو يعني غتكون عندنا اون شارج بوزيتيف هنايا باش نكملو 15 ميكرو كولون. هما قالوا لنا لا شارج توتال ديال الكونديكتور هي 15 ميكرو كولون. دونك هنا عندنا 8 ميكرو كولون، هنا غنكملو 15 ميكرو كولون 7 ميكرو كولون واللي هي بوزيتيف. دونك لا حسبنا لا شارج توتال ديال الكونديكتور ديالنا هي 15 ميكرو كولون، هنا عندنا ناقص 8 ميكرو كولون. دابا calculer le champ E quand R compris entre 0 et R1. دونك بطبيعة الحال غنابليكيو لا تيوريم دو غوس. دونك مغاديش لنفس المراحل. دونك ديريكتومون غنلقاو ان او فوا اس كتساوي كي انتيريور سير إبسيلون زيرو. دونك هنايا غادي تكون عندنا او فوا اس يتيغال كي انتيريور سير إبسيلون زيرو. دونك هنا عندنا اون شارج ان انتيريور في هاد لو كا باسكو هنا هي لا سفير غتكون عندنا هنا. دونك عندنا واحد لا شارج ان انتيريور ديال السفير اللي هي مون كيو. دونك هي كيو هما كيو ولكن موان ناقص 8 ميكرو كولون. دونك هي كيو سور إبسيلون زيرو. دونك est égal E في لا سيرفاس ديال لا سفير دو غوس اللي هي شحال اللي هي 4 بي ار او كاري ياك. دونك غتعطينا او نسميها 1 كتساوي شنو؟ كتساوي غنهبط هادي لهنا عطينا كيو اللي هي نيجاتيف، متنساوش بلي راه نيجاتيف 4 بي إبسيلون زيرو ار او كاري. هادي هي d'abord calculer le champ quand le champ électrique E quand R petit r compris entre R1 et R2 c'est-à-dire غنختاروا لا سفير دو غوس هنايا. دونك هادي راه ساهله بزاف. دونك كيف كتلاحظوا معايا ان نلقاو نفس ليكسبرسيون. دونك غنابليكو لا تيوريم دو غوس. عندنا او و اس باراليل غنحيدو لي فيكتور، وعندنا يونيفورم كنخرجو من الانتيغرال والانتيغرال دوبل ديال دي اس هو اس. دونك كنوصلو لهاد ليكسبرسيون هادي. دونك كي انتيريور شناهي عندنا؟ دونك نشوفو هاد لا سفير هادي. دونك كي انتيريور شناهي؟ كي انتيريور شنو كتساوي؟ كتساوي ناقص 8 ميكرو كولون زائد 8 ميكرو كولون لي زيرو. دونك غتساوي لنا زيرو. دونك او دو كتساوي صفر. هادي واضحة بزاف. دابا غادي نشوفو لا ديرنيير كا وهي فاش غادي يكون لو شون هي فاش غادي يكون غايقول لك كالكولي لو شون الكتريك او فاش ار كيكون سوبيريور ا ار دو. سيتادير نختارو لا سيرفاس دو غوس تكون هنايا كون ار كبر من ار دو. دونك هنايا كيف تلاحظوا نطبقو لا ميم تيوريم لا تيوريم دو غوس وغنوصلو لا ليكسبرسيون ديال او اس كتساوي كو انتيريور سور إبسيلون زيرو. دونك او لا سيرفاس دو غوس كيف كنعرفو لا سيرفاس ديال سفير دو رايون 1 هي 2 بي ار او كاري تتساوي 1 سور 4 بي. دونك كو 1 سور إبسيلون زيرو كو انتيريور شناهي؟ دونك هي 7 ميكرو كولون زائد 8 ميكرو كولون ناقص 8. دونك 8 ميكرو كولون ناقص 8 كيختلفو بعضياتهم كتبقى لنا 7 ميكرو كولون. كنحولوها
الكولون كنضربو في 10 أس ناقص 6 دونك او كنهبطو دو بي ار او كاري تاع كتعطيني 7 نضربو في 10 أس ناقص 6 sur 2 بي إبسيلون 0 ار او كاري. دونك هنا يعني يمكن تحسب لو شون إلكتريك في أي بوزيسيون الاكستيريور ديال لسفير كونكاف. دونك هنايا حددنا لي ليكسبرسيون ديال لو شون à l'intérieur يعني quand R compris entre 0 et R1, quand R compris entre R1 ou R2 ou quand R supérieur à R2. هادشي اللي كاين. نتمنى يكون عجبكم الفيديو. شكرا.